قصص عربية. أمير العطس. في يوم من الأيام أقام ملك وملكة حفلاً رائعاً على شرف مولودهم الجديد الأمير رولاندور. أقيمت المأدبة في قاعة القلعة الكبيرة، وتضمنت العديد من أنواع الطعام مثل الحساء والكعك والعصيدة، وبالطبع هناك أيضاً كعكة الفراولة. كانت الملكة مضيفة جيدة وتراقب كل ما يحدث، ولاحظت ببعض القلق أن لا أحد ممن على الجانب الآخر أكل من كعكة الفراولة. في تلك اللحظة قائد الطهاة شعر بالقلق أيضاً، وصار عبر الحشد ليهمس في أذنها: يا مولاتي، نفدت كعكة الفراولة. شحب وجه الملكة: ألديك المزيد من المعجنات؟ أجل يا مولاتي. إذن قدمها الآن في الحال، هيا. انسحب الطاهي وانشغلت الملكة، وبعد عدة دقائق سمعت صوتاً عالياً: أين قطعة كعكة الفراولة خاصتي؟ وفجأة التفت الجميع ليجدوا جنية عجوز تدعى مالفوليا. كانت تقف غاضبة وتحدق في طبق الإكلير أمامها. أسرعت الملكة إليها: آسفة للغاية سيدة مالفوليا، لكن نفدت كعكة الفراولة. تعنين أنك صنعتيها لأصدقائك المقربين فقط؟ سوف نطلب صنعها الآن. كعكة الفراولة تصنع بواسطة الملكة لأصدقائها المقربين، وأنا جنية في عمري ومكانتي آكل إكليراً عادياً كهذا؟ تمت إهانتي بواسطتكم جميعاً. لا، ستدفعون ثمن هذه الإهانة. في كل مرة الأمير يعطس سيتغير شيء، حتى في تلك اللحظة هبت رياح شمالية عبر نوافذ القاعة المفتوحة، وحملت معها آخر كلمات مالفوليا، ثم ترقعت أصابعها واختفت من أمام أعين الحاضرين. بدأ الصغير في البكاء، فركض الملك والملكة بانزعاج تجاه طفلهما الصغير المستلقي في مهده في مقدمة القاعة. أصبح وجه الطفل عابس، وفجأة أطلق عطسة شديدة. وازداد الأمر سوءاً عندما تحول عراف المملكة إلى ساعة خشبية. حراس، خذوا الساعة إلى خزانة الكاتدرائية. كانت هناك همهمات أثناء دخول الحراس، وأخذت الساعة بعيداً، وانتهت المأدبة بشكل كئيب. لاحقاً استدعى الملك والملكة الطبيب بيل، طبيب المملكة. ماذا نفعل لحماية الأمير من العطس أيها الطبيب؟ يجب حمايته من العوامل التي تسبب العطس مثل الرياح والبرد والفلفل. يجب أن يبقى في غرفة خاصة حيث لا يدخل أحد دون أن يتم فحصه أولاً، ويرتدي ملابس وقائية. إذا كان لديك قلعة في الجبال فلترسل الأمير هناك من أجل الهواء النقي. هناك برج على الجبل الذهبي. هذا مكان صحي ومناسب. وكما اتفقا تم إرسال الأمير إلى البرج. مرت سنوات، لم يستطع أحد أن يكسر تعويذة مالفوليا، حيث أن حل التعويذة حمل بعيداً مع الرياح، وللأسف الشديد مالفوليا نفسها اختفت. أصبح الأمير الآن صبياً وسيماً. قام معلمون بارعون بتعليمه التاريخ والموسيقى والرسم والرقص،
وكل ما يجب أن يعرفه الأمير، لكن لم يعرف شيئاً عن الحياة الحقيقية. كان رفيقه المخلص الوحيد في تلك السنوات هو كلب يدعى بولدو، يتكلم الإنجليزية بطلاقة. لم نرى أبداً من هو أكثر حكمة وإخلاص منه. وفي يوم قبل أن يبلغ الأمير 21، على الرغم من الاحتياطات المتبعة، الأمير عطس 3 مرات. العطسة الأولى كل الكلاب في المملكة عدا بولدو تحولوا إلى قطط، وتحولت القطط إلى كلاب. كان التغيير غريباً وضد الطبيعة. كل القطط خرجت تنبح وتطارد الناس في الشارع، بينما الكلاب على النقيض بقت في المطبخ تحت الموقد تترقب الفئران في المخزن. وللفت انتباه أصحابهم بدأت الكلاب في المواء والخرخرة. وعند العطسة الثانية كل النبلاء فوق عمر 70 تحولوا إلى شجر. وأمام هذا التحول المفاجئ اندهش كل المحيطين. ياه! أما العطسة الثالثة كل من في لوحات المتحف الفني عادوا للحياة. العفاريت والجن والحوريات وحكام الرومان وشخصيات من التاريخ القديم وأخرى خيالية عادت للحياة. أوه لا، ماذا أفعل داخل هذه الصورة؟ أشعر بالضيق. لا أعرفكم جميعاً، لكنني سأخرج من هنا. آخر من يخرج من هذه الصور هو الخاسر. قفزوا جميعاً خارج الصور. حاول الحراس المساكين الإمساك بهم قبل هروبهم من المتحف. في تلك الأثناء شعر الأمير بالحزن. يا لحظي، لا أتخيل البقاء في البرج لبقية حياتي. رغم شجاعته استلقى على الأريكة وبدأ في البكاء. فجأة ظهر بولدو. لماذا تبكي أيها الأمير؟ بسبب وضعي لا أستطيع التفكير في البقاء هنا للأبد وعدم رؤية بقية العالم. صمت بولدو لعدة دقائق. يا أمير، لا تفقد الأمل. هل فكرت في استشارة أستاذي عملاق القطب الشمالي؟ لأن الرياح الشمالية تعيش معه، ولديه صندوق ضخم في قصره مليء بأسرار سمعتها الرياح، وربما يكون حل تعويذة مالفوليا هناك. إذا استطعت توفير معطف و4 أحذية لي، سأذهب إلى العملاق لأسأله. هل ستفعل هذا من أجلي؟ سأكون ممتناً لك حقاً إذا استطعت إيجاد حل لكل هذا. أومأ بولدو في سعادة. وفي اليوم التالي الخياط الملكي صنع لبولدو معطفاً رائعاً والأحذية أيضاً. أصبح بولدو الآن مغطى بملابس دافئة، وقام بتوديعه وركض تجاه الشمال وتبعه الأمير. لأنه يرى كل زاوية من المملكة، رآه يختفي بين التلال. بلا خوف من المخلوقات الخطيرة عبر بولدو الغابة المظلمة والمحيط العظيم المتجمد، وتوقف فقط حينما وصل إلى قصر العملاق. وعندما دخل إليه وجد العملاق طويلاً وقوياً وذو شعر أصفر يرتدي تاجاً ثلجياً وعباءة مصنوعة من القماش الأبيض الناعم، ويجلس على حجر ضخم مصنوع من الجليد. وكان مساعديه من الرياح، ويمكن وصفهما بمخلوقات غريبة تتحرك بسرعة كبيرة، ومستشاريه أعاصير وعواصف. مرحباً يا بولدو، ماذا أتى بك إلى هنا؟ أبحث عن بعض كلمات الجنية مالفوليا تم حملها بواسطة رياح شمالية في احتفال بالأمير رولاندور. إذا وجدتها يمكنك الاطلاع عليها. رياح، أحضر لي صندوق الأسرار رجاءً.
أحضرت الرياح الصندوق المصنوع من الحجارة والمرصع بجواهر جليدية، وبداخله كل ما هو غامض وحمل بواسطة الرياح، مثل الأسرار والاعترافات والوعود والضحكات والكلمات البسيطة. وبكل تأكيد في زاوية الصندوق تقبع بقية تعويذة مالفوليا، عدة كلمات تقليدية يملأها الغبار تطفو في الهواء. الكلمات تقول: حتى يجد من تجرؤ على الزواج به. لماذا يجب أن يكون الزواج هو الحل دائماً؟ لما لا يكون حتى يجد شخصاً ما مخلصاً ووفياً مثلي؟ حفظ بولدو الكلمات جيداً. شكراً لك يا سيدي، علي الرحيل الآن. على الرحب والسعة. غادر بولدو القصر وأسرع للمنزل، وعندما عاد لقصر الملك ركض ينبح في سعادة متجهاً إلى غرفة الملك الخاصة، حيث رأى الوالدين. بولدو، تعال إلى هنا. أخبرني، هل وجدت بقية الكلمات؟ أجل يا مولاتي، ستنكسر التعويذة بالزواج. في سعادة وارتياح شكر الملك والملكة بولدو بإعطائه عناقاً طويلاً، وبدأ بعدها البحث عن أميرة جميلة للزواج من ابنهما. ومع ذلك كل الأميرات كن خائفات من الزواج به، ولهذا رفضن هذا الطلب، مما خيب ظن الوالدين. وأخيراً الأميرة الوحيدة المتبقية كانت هي أيضاً تحت تأثير تعويذة. إحدى الجنيات الغاضبات حولت شعرها البني إلى اللون الأزرق وأعطتها أنفاً طويلة، فقط لأن الأميرة لم تلحظ وجودها، لأنها كانت منشغلة بالنظر لنفسها في المرآة. رجاء سامحيني، لم أقصد إهانتك. حسناً، أنا أسامحك. ستتحررين من التعويذة عندما يتحرر أحد أحبائك من تعويذته. وداعاً. هذه الأميرة الحزينة كانت الوحيدة التي قبلت عرض الأمير رولاندور. الوالدان الملكيان لا يملكان خياراً سوى الموافقة، وأقيم حفل الزواج سريعاً. بدا الأمير وسيماً وأمسك بيد عروسه، وبمجرد مرور نصف الاحتفال تقريباً شعر الأمير برغبة قوية في العطس. حاول التحكم بها لكن بلا جدوى. وبمجرد أن عطس هبت عاصفة، ونظر الجميع حولهم لرؤية ما يحدث. كان تأثير العطسة غريباً، لأنها صدرت في اللحظة التي يعتبر الأمير فيها نصف متزوج. عادت القطط إلى كلاب، والكلاب إلى قطط، والأشجار إلى نبلاء، والساعة الخشبية إلى عراف المملكة، والرومان والجن والعفاريت والحوريات عادوا إلى لوحاتهم مرة أخرى، والعروس عادت مجدداً إلى مظهرها الجميل تماماً كما قالت الجنية، لأن حبيبها الأمير قد تحرر من تعويذته. هذا يعني أنها قد تحررت الآن أيضاً. وفي سعادة وبهجة استكمل الجميع الاحتفال وتزوج الثنائي. أما بولدو كان ضيف الشرف، حيث أنه أثبت القول المأثور: الصديق وقت الضيق هو الصديق الحقيقي.